من الروس نار، وفتحت قالت لها تمد شلون خلي عينك على بدو، زينب تعاركت وياها. ها؟ على سوا؟ لا كل وحده بواحد، بس انا شو اسوي؟ اطلع منها واسمع منها، اسمع منها واسمع، ربطت الاحداث. انتهت؟ انتهت، بس بعد الكلاسيكو ما نبلش، باكر وحده تسمع live الثانية. باكر زينب، باكر زينب حتى عراضه تطلع بالله، زينب ما تعرفوها، زينب انا اعرفها. زينب اذا ضاجت 7 سنين سولف. بس بصراحة واحد قسى على الثاني بالكلام، بس نارو كلامها كان غلط، عندها الكلام كان لازم ما تقوله صراحة، كلش عيب، لان زينب مهما كان متزوجة صراحة. وزينب حكت علي قالت نور راحت وما اهتمت، مو؟ زي قلت لها صاعده جولة ويا واحد تركي جاي تدور من عنده سميط. يا الله انا كل الجولة كنت انا احل المشكلة. لا باو، بس الصراحة كتجي على الصراحة نور الغلطانه. انا ما اعرف السبب، جاي قلت لكم احكوا لي. لا والله هي السبب، يعني الصراحة. هي شلون بلشت؟ معقولة العركه على مود رضاوه؟ يومين نارو تقلل ادبها ويا زينب. بس okay، هي صحيح العركه بدايتها على مود رضاوي؟ اي. ايش بيه رضاوي هذا ابو المشاكل؟ ايش بيه؟ سوى رضاوي؟ دق لي. اقول لك انت تريد يعني تسوي مشكلة، انا زينب تقول كافي مرتضى والنبي ترى تلزمنا. رضاوي ايش بيه؟ هسه عوف المشكلة، رضاوي ايش بيه؟ بس هذا رضاوي ايش بيه؟ كل شيء النشاط هسه تلقاه بالعكس بلوار. هاي نوبو بوجهي صارت، هسه انا توني فايز، صار لي يومين استقبلتوني بمشكلة ما صايرة بالتاريخ. صار لك جديد بالتيك توك صح؟ والله صار لي يوم، لا شنو جديد؟ صار لي انا بالتيك توك صار لي 100 سنة. قصدي على احمد الغرير يبيع لك وحده من الرانجات ويدعمنا، مطيني قلب عندك رانجات قيامه الله. ايه كملي شلون؟ ايش اقول لك اول مرة تفتح لايفات؟ والله ثالث يوم افتح بيه live، وما شاء الله شلون live صارت لك من الروس. كفيلك الله. النوبة نارو شلون تتعارك نارو؟ والله اشهد بالله انك كنت قاسية. ليه هيك حكيتي معي؟ زينب ترد عليها كفيلك العباس اليوم. جناني شو اسوي بالحالة؟ والله ما ادري والله العظيم. وشنو نارو شو اسمه نارو كل ما تعصب شو اسمه بدر يدز لها سد. كذا ان شاء الله النوبة قالت انا اسوي هيك بتاكيدي يجينا اسد، سوت هيك جاء اسد. هاي هسه لي انا سويت هيك ورا نص ساعة واحد اسمه فقوري دز لي وادي. يعني العركه بشكل والاسود بشكل. يعني شلون عركة؟ اول مرة اشوف عركة بيها فلوس، ايش قد شايف عرايك بحياتي؟ استغفر الله يا ربي. ليش نور عدا الشقة، هم مو يتعاركون هي تصيح هاي نارو الاسود تنزل. زين ليش ما دافتهم؟ شنو يعني دا يرمي باعتبار شلون شايف العراضه؟ هي اول شيء سوت يعني كملوا المشكلة سدت ال live، ف okay يعني بين الموضوع شنو. لا انا مشكلتي ويا الاسود. هسه انت وين مشكلتك بالضبط؟ لا هم يتعاركون بدل ليش دا ينزل اسد؟ والله مو فقر، والله العظيم شباب ترى الحمد لله والشكر عندي فلوس، والله العظيم ترى سيارتي خير من الله وبيت، يعني مو مشكلتي مو بالفلوس، بس هو يتعاركون ليش دا ينزل اسد؟ الله يرزق البنية والله. وغير بعد ماكو لا اسد بلايفه، والسبب انت. شلون يعني؟ يعني انت السبب اذا ما نزل الدعم بعد البنية. لا والله ما له علاقة، ما عندي شو علي انا، الله يرزق الناس.